بس خطوة هنا. اي. انت لان تشتغل من الصبح مخلي headphone بذانك؟ اي. انت الظاهر يعني كم واحد تشتغلون بالفرن؟ احنا سبع نفرات. هذول انت طالع روحك من ذول الستة، ما تريد لا شكلهم ولا كل شيء تسمع والله. صوتهم. انا متضايق. مخلي متضايق. ال headphone وخلصان منهم. انا متضايق من ابو الفرن. ابو الفرن نفسه؟ نفسه؟ ابو الفرن متضايق نفسه. ليش؟ ها؟ والله متضايق منه، هلا خلي يشكل headphone. بطل روح. ها؟ بطل يعني. لا، مو انا تريد المحل احبه انا، بس ابو الفرن ما احبه. تريد ابو الفرن نفسه يبطل يعوف إيه لك هو، الفرن؟ إيه. غير انت تبطل منه. لا، هو يبطل. زين، ابو من؟ انا ابو نور. ابو نور. إيه. ابو نور الطيب. زين. المحترم. يعني انا سائل الاخوان اللي شبابنا وولدنا اللي قبل ابو نور، وبالاعاده افاده، ماكو مشكلة نساله. ابو نور، شنو الغاية من الوشم؟ ازيد من اللازم عندك وشم. انا احبنه، احب الوشم. شنو الغاية؟ انت تحبه، اي. اي، ما بي غاية. يعني شنو أنا الغاية؟ هسه انا كاتب هنا امي. اي. اي، كلمة امي جمالية يعني. زين، هنا شنو؟ هنا جمجمه. ماكو ربط، جمجمه وين؟ ام وين؟ في ماله. عزيز. ما شغلتك، امي شنو؟ جمجمه شلون؟